اليوم يا شباب بدنا نسوي يالنجي او ورق عنب نباتي ما في لحمة. شوف هيك، بتروح بتلاقي لك اي دوالي موجودة جديدة، ورق جديد بتلقط منه. طلع ماسكة والله، يعني بشهي لما تعمل هيك وانت قاعد بالحديقة. المهم تمسكهم هدول وتحطهم بالمية السخنة، مغلية سخنة باردة، لحتى تفرقهم وتفضفضهم. بس هو صراحة بتطبخهم شوي ساخنة ولا باردة هي. بعدين تمسك رز، بتحط عليه مية مغلية وبتخليه قاعد لحتى يقيم النشا تاعه. تمسك البصل بتفرمه رقيق وصغير، ونفس الاشي البندورة رقيقة وصغيرة، يعني بتلبق لها الشغلات اللي بدك تقعد تحشيها. بعدين بتمسك شوية بقدونس وتقطع كله صغير صغير صغير. شوف بتفرمه فرم، بتعرف لما يحكوا على المفرمة، هي المفرمة، هي أول مرة بشوفها. بتصفي الرز وبترجعه وبتبلش هلا تحرك فيه لحتى تعطيك الخلطة اللي نحطها جوا. شوية زيت زيتون، شوية ليمون، في ناس بيحبوا يحطوا ليمون أكتر مشان يكون مناسب إلهم. بعدين بحط شوية ملح، شوية فلفل، عم بتلاحظوا عم شوية نبطئهم مشان تقدر تقرأوهم. 7 بهارات، يعني عم نحاول نظبط، عرفتوا يعني ما تأخذونا. تمسكوا هاي الخلطة وتبلشوا ورقة ورقة. طبعا جبنا هاي الدويرة، هاي هون كان صار فينا $50 بس مشان نجيب أغراض. عرفت، طنجرة يمين، طنجرة شمال، طنجرة تاعت الضغط، الخشبة، واكتب على الخشبة الاشي المناسب إلها ونلف لك إياها. بتحط واحدة واحدة زي كأنه فاتحين مصنع. عرفت، أول اشي بتدخل ورق العنب من الجنب، بعدين من تحت بتمسكه. وهي هون كمان هي حماتي بتساعدنا لأنه مرتي زهقت فهلا بلشت تصور. بتلاحظوا على اليمين احنا حطينا الخلطة بمصفاية، والمصفاية قاعدة بتنزل الزيتون، زيت زيتون، وشوية من العصارات والليمون والشغلات هاي بنخليها مشان بعدين. شوفوا انا مسكت اكبر عنبات وانا حشيت لكم اياهم كلياتهم واحدة ورا الثانية، وهلا راح افرجيكم قديش تبعوني اذكى. تبعون تقدروا تعتبروهم يعني كمان شوية زي المحاشي اكثر من ورق عنب. يلا نجي شوف محلاهم. 100% حجم اكس ال، هو يعني حجم عادي بس هم احجام اللي هم بيعملوا لنا اياهم. شو هذا يا زلمه، بدي افصفص عليه انا، هو بزر. شو هالحجم الصغير هذا؟ عن جد مش معقول. خليكوا على اللي احنا عملناه. هاي الحمد لله اقنعناهم يعني، وهي بلشنا نجيب ناس تاني بالعيلة يزبطوا الوضع. طبعا مرتي هلا هون يعني مشغله الكل. هاي بنت اخوها الزغنوطة قاعدة بتشغلها. مش معقول يعني بدنا احنا نطلب، لما نطلب الورق الدوالي بنفكر حيجينا ورق الدوالي، يطلع بنشتغل احنا مشان نسوي ورق الدوالي. صارت جايبه نص البيت تشتغل، يشتغل عندها مشان تسوي. هاي هون بنتي كمان هاي تاخذها. شو يعني ما لحقناش، كل واحد في باخر الوضع كل واحد عمل اللي اكله، يعني حتى ما غلبت حالها تسوي لنا كلياتنا. بس يا سيدي الله يوفقها، الله يوفقها، نحبها طبعا، بدناش نخسر يعني هي شايف بنتي مكيفة انها راح تاكل كل هذا الحكي. تمسك اللي نزل وطلع من المصفاية وبترد بتزته بطنجرة الضغط. وتخبرني مرتي انه في اهم اشي، ما تخلي المي تطلع فوق اخر خط في في ورق العنب، تعملها قبل. طبعا هي حطيناه ما لحقنا، صدقني انا اكلت يمكن 4 5. اذا بدكم اعمل ارجع بالفيديو وراح تلاحظ انا ما اكلتش كتير. بس يعني حتى الليمون خلصوا لنا يا بس، مش ما بدي احكي اسامي طبعا انا، بس الحمد لله يعني. يلا صحتين يا شباب.